يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. عشت يا شعب العراق وكل العراق ما شاء الله. اخواننا سيد الموسوي اهلا وسهلا. بارك الله فيك مولانا العزيز يا مرحبا بكم. الله منكم والله ما قصرتم والله شكرا. اهلا وسهلا بكم. ايوه يا مرحبا. انا رايحين كربلاء على عمود الاشرف ان شاء الله 10 नंबर पोल के पास पहुंच चुके हैं। بالسلامة بالسلامة. के लिए रुके हैं। मलिक बिशारत अफगान साहब मेरे साथ हैं और ये इराक के करीब انا ابو سعيد اسمك अफगान ابو سعيد ابو سعيد اكبر مروان. اي والله انا ما حد يزعل. ارتبط من اعوذ بالله ما ادري بشغله مروان. ايوه ما شاء الله. اهلا وسهلا. انا مدرك باكستان هذا طيران. لا هي من طيران. بالطيران جاي بالطيران. هو قصدي جو بالجو. اي بالجو. بالجو الحمد لله. واحدة جاي هو قصدي جو بالجو. اي بالجو. بالجو الحمد لله. واحدة جاي الحمد لله. احنا سادة على الخير. سادة مغيث سادة. صور وين؟ صورنا شوي سوي لي فيديو. هو فيديو. ما شاء الله عليكم. اخذكم تقبل الله منكم. من الباكستان عن طريق الجو. ايوه. زيارة التماس الإمام علي زيارة. اي انا سيارة كاظمية الإمام موسى. جعفر جدنا ما بعد السلام عليكم مرحبا. بقيت صور وفيديو. مرحبا بكم. جزاكم الله خير. لبيك يا حسين. عشت يا شعب العراق وكل العراق ما شاء الله. اخواننا سيد الموسوي اهلا وسهلا. بارك الله فيك. مولانا العزيز يا مرحبا بكم. الله منكم والله ما قصرتم